السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة طيران بالعربي. النهاردة هنتكلم عن ملكة الأجواء بلا منازع والطيارة المفضلة لكتير من ملوك ورؤساء الدول. لما ظهرت في السبعينات غيرت شكل الطيران تماما لحد وقتنا الحاضر، واستمرت على عرش الطيران المدني ل50 سنة. الطيارة الأسطورية البوينغ 747 تم إنتاج أكتر من 1500 نسخة، وفي أكتوبر 2020 مش متبقي منها غير أقل من 150 طيارة، منهم 120 طيارة بضايع وأقل من 30 فقط لسه عاملين في نقل الركاب. ليه العالم بيستغني عن طيارة أثبتت كفاءتها ل50 سنة وغيرت شكل السفر والطيران تماما؟ ده موضوع حلقة النهاردة. معاكم عمرو الحناوي، وأهلا وسهلا بكم في قناة طيران بالعربي. بدأ استخدام المحركات النفاثة في الطيران في الخمسينات، وتحديدا سنة 1952 مع ظهور الطيارة الدي هافيلاند كوميت، وبعدها سنة 1958 ظهرت البوينغ 707 والدي سي 8. والطيارات دي كانت طيارات بأربع محركات، وغيروا شكل الطيران التجاري في الخمسينات تماما. فالأصل في الخمسينات والستينات كان إن الطيارة تكون بأربع محركات، وده كان لعدة أسباب. السبب الأول هو السلامة. ففي الخمسينات كانت المحركات النفاثة لسه جديدة في عالم الطيران، وقبل كده كانت محركات الطيارة هي المحركات اللي كانت باستخدام أسطوانة وكباسة المعروفة باسم البيستن سيلندر انجنز، وكان معدل الوثوق في أدائها مش عالي، فكانت نسبة تعطل محرك من محركات الطيارة عالي جدا بالنسبة لسلطات الطيران المدني وخبراء سلامة الطيران. فكان وجود أربع محركات بيزود عامل الأمان وبيقلل احتمال إن الطيارة تفقد كل مصادر الطاقة اللي فيها. السبب الثاني هو محدودية قوة الدفع. فبعد الحرب العالمية الثانية بدأ التركيز على توفير نقل جوي في سبل الراحة والرفاهية للركاب، فبدأت الطيارات تبقى أكبر وأوسع والسفر لمسافات أطول، وبدأ النقل الجوي يستهدف شرايح أوسع من الناس. وكانت تكنولوجيا المحركات في الوقت ده محدودة قياسا بالتطور الحالي. فمحرك الطيارة البوينغ 707 من طراز برات ويتني GTD-3 كانت أقصى قوة دفع ليها 17,000 باوند، في حين إن مثلا دلوقتي محرك الرولز رويس ترنت 800 اللي موجود على الطيارة البوينغ 3 سبعات بيولد قوة دفع بمقدار 92,000 باوند، يعني أكتر من 5 أضعاف محرك البوينغ 707. فكانت الطيارات المدنية بتحتاج محركات نفاثة أكتر علشان تقدر تديها قوة الدفع المطلوبة. السبب الثالث، وده سبب مهم جدا ومرتبط بالسلامة بشكل مباشر، وهو إن تشريعات الطيران في الوقت ده ما كانتش بتسمح للطيارات المدنية اللي بمحركين إنها تبعد عن أي مطار أكتر من 60 دقيقة طيران، اعتمادا على المعلومات المتاحة وقتها عن أداء محركات الطيارات اللي كان أغلبها محركات بيستن سيلندر زي ما قلنا. وكان معدل توقف المحركات دي عن الدوران في وسط الطيران أعلى بكتير جدا من المحركات النفاثة. بعض الإحصاءات بتقول إن مقابل كل محرك نفاث اتعطل في وسط الرحلة كان في 117 محرك من نوع البيستن سيلندر اتعطل قبل كده في الرحلات. فتم وضع القيد ده لضمان سلامة الطيارة والركاب وتوفير مطار قريب تقدر الطيارة تهبط فيه بسلام وبشكل سريع. فكانت الرحلات اللي بتطير فوق المحيطات أو بتعبر صحاري أو جبال بتضطر تاخد طريق طيران أطول بكتير علشان تلتزم بالتشريعات دي. وكان عبور المحيط الأطلنطي أو السفر لمناطق زي استراليا أو نيوزيلندا مستحيل بطيارة بمحركين، والأمر كان أسوأ بكتير للطيران فوق المحيط الهادي. فولاية زي هاواي في أمريكا ما كانش في الطريق ليها أصلا أي مطار على بعد 60 دقيقة، وكان مستحيل الوصول ليها بطيارات بمحركين. دي كانت خريطة الأماكن اللي ممكن الطيارات بمحركين تطير فيها. نقدر نشوف بوضوح أماكن كتيرة جدا فوق المحيطات وحتى فوق بعض الأراضي، زي فوق منطقة الصحراء الكبرى في أفريقيا أو بعض مناطق روسيا اللي ممنوع الطيران فيها لعدم وجود مطارات تسمح للطيارة بالهبوط الاضطراري في الطريق. القيد ده ما كانش موجود تماما على الطيارات اللي بأربع محركات، فكانت تقدر تطير فوق المحيطات بعيد عن المطارات لأوقات أطول، وتاخد كمان طرق أقصر في الطيران، وتوصل لأماكن مفيش طيارات تانية تقدر توصل ليها بسبب قيود التشريعات. طب ليه دلوقتي في سنة 2020 العالم بيستغني بمعدل متسارع عن الطيارة البوينغ 747 وعن حتى منافستها الأوروبية الإيرباص A380؟ الحقيقة وزي أي نشاط تجاري تاني، السبب هو اختلاف نموذج النشاط اللي احتاج وجود الطيارة دي في الستينات عن النموذج الموجود في الوقت الحاضر. فأولاً، ومع تقدم صناعة محركات الطيارات، المحركات بقت كفاءتها عالية جدا، ونسبة حدوث مشكلة للمحرك في الجو تكاد تكون منعدمة.
وهي بتكون رقم قريب من الحادثة واحدة لكل عدة ملايين رحلة. فتم تخفيف التشريع الخاص بالطيران فوق المحيطات بعيد عن المطارات، وبقى ممكن الطيارات اللي بمحركين فقط تطير بعيد عن أقرب مطار لوقت أكتر من 60 دقيقة. وده اللي معروف في تشريعات الطيران باسم ال Extended Range Twin Engine Operations، المعروفة اختصارا باسم ال ETOPS. فبقت تشريعات ال ETOPS تسمح بالطيران لساعتين وأحيانا أكتر بعيد عن أقرب مطار. فبالتالي بقت الطيارات اللي بمحركين دلوقتي قادرة تنافس الطيارات اللي ب4 محركات بشكل كبير. وفي التسعينات فعلا الطيارة البوينج 767 كانت أول طيارة تاخد اعتماد الطيران الممتد بمحركين بعيد عن أقرب مطار لمدة وصلت ل3 ساعات في بعض شركات الطيران، وبالتالي بقت بتقدر تطير تقريبا على نفس طرق الطيران اللي بتطير عليها الطيارات اللي ب4 محركات زي البوينج 747. وبمرور الوقت وتحسن أداء الطيارات والمحركات وزيادة الثقة في برامج صيانة الطيارات، الوقت المسموح بالطيران فيه بعيد عن أقرب مطار زاد لأكتر من 300 دقيقة لبعض طرازات الطيارات الحديثة جدا زي الإيرباص A350 والبوينج 787. وبالتالي انتهت تماما الميزة التنافسية للطيارات اللي ب4 محركات في وجهات الطيران، وبقى أغلب رحلات شركات الطيران في شمال المحيط الأطلنطي بيتم تنفيذها بطيارات بمحركين. ثانيا، مع ارتفاع تكلفة الوقود بقى تشغيل طيارات ب4 محركات غير مجدي اقتصاديا على أغلب الخطوط. فطيارات زي البوينج 3 سبعات مثلا تقدر تطير نفس خطوط البوينج 747، في حين إنها بتستهلك حوالي 7 طن وقود لكل ساعة طيران، في الوقت اللي ال 747 بتستهلك فيه أكتر من 10 طن في الساعة، وبتوصل ل 11 طن في بعض الموديلات الأقدم من الطيارة. اعتبار تاني مهم برضو إن مع تقدم صناعة المحركات وزيادة الأمان في الطيران بقت برامج صيانة الطيارات مكلفة جدا لضمان سلامة الطيارة والركاب، وأكبر بند في بنود الصيانة هو صيانة المحركات اللي بتتكلف آلاف الدولارات لكل ساعة تشغيل. فتكلفة صيانة طيارة ب4 محركات بعد كل رحلة هي تقريبا ضعف تكلفة صيانة طيارة بمحركين. الكلام ده اترجم لأرقام ضخمة جدا في اقتصاديات الطيران. فتكلفة رحلة من سيدني في أستراليا للوس أنجلوس في أمريكا بتكلف حوالي 190 ألف دولار تقريبا على طراز البوينج 3 سبعات، في حين إن نفس الرحلة بتتكلف 300 ألف دولار على طيارة بوينج 747. أخيرا طبعا ومع تفشي وباء الكورونا في العالم انخفض الطلب على النقل الجوي جدا، والميزة الأخيرة للطيارات الضخمة اللي ب4 محركات انتهت هي كمان. فكانت بعض شركات الطيران بتشغل طيارات زي البوينج 747 أو منافستها الأوروبية الإيرباص A380 في خطوط مزدحمة جدا زي لندن نيويورك أو فرانكفورت لوس أنجلوس. دلوقتي ما عادش في حاجة لتشغيل طيارات كبيرة، فده عجل بقرار من الشركات بإحالة أسطولها من البوينج 747 للتقاعد حتى قبل الموعد المحدد ليها قبل أزمة الكورونا. فشوفنا شركات زي الخطوط البريطانية أو الخطوط الأسترالية بتحيل أسطولها من البوينج 747 بشكل كامل للتقاعد بشكل مفاجئ، وشركات تانية بتكتفي بطيارة واحدة أو 2 للوجهات القليلة اللي محتاجة تشغيل بكثافة عالية. ولا شك إن البوينج 747 هي طيارة أيقونية غيرت شكل الطيران في العالم للأبد، وتربعت على عرش الطيران المدني لأكثر من نص قرن، رقم ما سبقش لأي طيارة إنها قربت منه حتى، واستمرت لوحدها بلا منافس لحد ما إيرباص قدمت للعالم طيارتها العملاقة الإيرباص A380 بعد أكثر من 40 سنة من وجود البوينج 747 في الجو. لكن يبقى نجاح أي مشروع مرهون بجدواها الاقتصادية، والبوينج 747 أثبتت نجاح كبير لما الظروف الاقتصادية والتشريعية كانت محتاجة طيارة بالحجم ده، ولما الظروف دي اتغيرت بقى في طيارات أكتر جدوى منها. لحد هنا انتهت الحلقة، أتمنى تكون عجبتكم. شكرا جزيلا لوقتكم ونشوفكم الحلقة الجاية.